باش نحس لولدي بالمقص. تنبقى نفكر فين غنديه حتى تلقاه 4 شهور 5 شهور ما حسنش. دابا غادي تتبع معايا باش تحسن ليه وغير في الدار. ملي كدير الحلاق ما كتعجبكش الحسانه وكتولي نادم على جديتي الحلاق، حيت كيحسن غير ولدك، كيحسن غير بالمقص حيت شعرو رطب. دابا غالبا ديال الحلاقة كيخدموا غير ال tondeuse، المقص كيغلبهم. ما بقاوش الدراري اللي كيحسنوا بالمقص بزاف، داكشي علاش الدراري الحلاقة ما كيتعلموش المقص مزيان. دابا غادي نوريك الطريقة اللي ديري وغير في الدار الا كان ولدك شعرو رطب بحال هكا. جميع العائلات اللي عندهم بحال هذا الولد هذا ولا من عائلتك بحال هذا الدري هذا، شد الفيديو وصيفطو لماماه. كنشدو الدري وكنفزقوا ليه الشعر ديالو كنديروا ليه بهاد الطريقة هذه اللي كندير ليه دابا انا بالمقص. كنقص ليه العبار اللي بغيت، واش بزاف ولا شوية بحال هكا كما كتشوفوا معايا. الطريقة راها سهلة، يعني تقدر ديرها غير في الدار، وانا جبت لكم اسهل طريقه كاينه في هاد النوع ديال هاد la coupe هادي، ديال النوع ديال هاد الحسانه هادي. كنقص داكشي اللي باغي انا، واش بزاف ولا شوية. والضربه الاولى هي اللي كنمشي عليها، نقصت بزاف راه كنمشي على داك العبار. هانتوما كما تتشوفوا معايا هذه هي الطريقة باش كنقص الشعر. هذاك اللي نقصته قبيلة هو اللي كيعطيني كيفاش نقص اللي وصلت ليه دابا. كنبقى غادي كندور مع الراس بهذه الطريقة، راني كنتعذب شوية باش نبين لكم الطريقة كيفاش دايرة. بحال هكا كندور مع الشعر كامل بنفس العبار اللي بديت به في الاول. راه الا تبعتي الطريقة راه غادي ديريها لولدك غير في الدار وغادا تعجبك، احسن ما ديه لشي بلاصة وتندمي على جديتيه. كنهضر مع الناس اللي عندهم وليداتهم بحال هكا، شعرهم بحال هذا وما كيبغيوش يديروا ال tondeuse. كما كتشوفي غير تبعي معايا من الاول وغتفهمي التحسينه مزيان، ما تزقلي حتى شي ثانية. راني بادي معكم من الاول حتى الاخر، اخر لحظة. دابا شوفوا غادي تمشطي الشعر ديال ولدك كامل القدام، وتاخدي مشيطه ومقص وتشوفي كيف درت انا هنايا وتتبعي بحال هكا. هادي تنديروا له tour d'oreille، دوري بداكشي غير اللي زايد. راه طريقه سهلة ماشي شي طريقه صعيبة، تبعوا معايا طريقه سهلة. وإلا بغيتي تنقصي ليه حدا ودنيه كثر من كثر، تاخدي المقص ماشي العادي، المقص اللي بحال ديال التخفاف اللي بحال المنشار، حيت ما تيخليش ال défaut بالنسبة للناس اللي ما تيعرفوش يضربوا بالمقص. تاخدي هذاك المقص اللي فيه بحال المنشار، ها انت شوفي معايا، واخا كضربي ما كيعطيكش ال défaut، ولكن راه تينقص لك الشعر وما كيبانش ال défaut. ما ديريش مقص عادي حيت ما انت ماشي كوافوره باش ديري مقص عادي، غيخلي لك بحال يخلي لك دوك التقابي ولا الفراغات، بلاصة عامرة بلاصة خاوية. هذا ما كيخليش بلاصة عامرة وبلاصه خاوية. وبالنسبة للشعر اللي هابط ليه على عينيه، دابا راه الشعر راه بللناه، يعني فزقناه بالماء. كنشدو مقص العادي ومباشرة فوق الحجبان كنقطعوا ليه نيشان باش ما نطلعوش بزاف. الا طلعنا بزاف ونشف كيزيد يطلع، يعني كنقطعو مباشرة فوق الحجبان. هاد المقص هذا هو ديال اللي فيه بحال المنشار ديال التخفاف، كنضربو به غير les pointes باش ما يجيش مطراسي ليه على عينيه، حيت المقص العادي كيخلي داك ال traçage شوية تيجي ناقص شوية فوق العينين. اللهم كنديروا هذيك الطريقة باش ما يجيش مقطع نيشان. ها هو دابا درنا مقص عادي وضربنا ديك les pointes القدامين باش يبان مزيان. دابا ندوزو لل tondeuse. tondeuse غير صغيرة كتحيدي لي غير داك الزغب الزايد، ها انت تبعي معايا داك الزغب غير الزايد، ها انت ما كندخل في حتى شي حاجة. هذاك الزغب اللي زايد هادي tour d'oreille، يعني بلا ما ندير ليه الموس، حيت ما تعرفيش ديري ليه الموس غتجرحيه ولا شي حاجة. كنديرو غير هاد الطريقة هادي صافي، كنحيدو هاد الشعر الزايد صافي. يعني طريقه سهلة ماشي شي طريقه صعيبة، يعني تقدري ديريها في الدار وتقدر تعجبك. يعني انت ولدك عارفه شنو باغا ديري ليه، تقدري ديري الحلاق راه يقدر ما يعجبكش وتولي نادم على جديتي. شوفي ها انت، شوفي دابا التحسينه كيفاش ولات، شوف تبارك الله كيفاش ولات زوينة بزاف. يعني الا تبعتي ديك الطريقة اللي قلت لك راه غتحصلي على حسانه فنه وتعجبك، وما تبقايش تحسني ليه من 4 شهور 5 شهور، يعني تبقاي تحسني ليه من شهر لشهر كاع الا تعطلتي. وهاد الطريقة راه ساهله اللي وريتك، اسهل طريقه. احتفظي بالفيديو وردي عليا الخبار، راه شي حاجة يا سلام.